ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم شيوات هند. اليوم جبتكم واحد الوصفة عبارة عن عصير اللي كيساعد على السعال الجاف وعلى التهاب الحنجرة. نتمنى من الله يعجبكم، مواد طبيعية اقتصادية. نتمنى من الله يعجبكم. فنبدأ على بركة الله بالمقادير. عندنا العسل الحر ولكن العسل اختياري، ممكن نعوضوه بالسكر، ممكن داك نشربوه طبيعي بلا عسل. عندنا عصير ديال الليمون، عندنا عصير ديال الحامض، عندنا السكينجبر، عندنا البصلة. دابا ان شاء الله غندخل نوريكم طريقة التحضير. هذا العصير كيجي اقتصادي وطبيعي وفيه مواد صحيه. بسم الله. اول حاجه غادي نحك البصله ديالنا. بسم الله. البصله غناخذوا غير الماء ديالها، ممكن تعوضوا البصله هذه بالبصله الحمراء اللي عندكم في الدار ديروه. دابا غنبقى نستمر في الحكه ديال البصله ان شاء الله ونرجع نتواصل معكم. بسم الله. ودابا بعد ما حكيت معكم البصله، حكيت البصله، دابا غنوريكم طريقه التحضير. كنديروها الصفايه هاديه، ضروري من هذه العمليه هذه باش نخرجوا غير ماء البصله. حنا عندنا الغرض غير في ماء البصله. ماء البصله صحي وفيه منافع كثيره بالنسبه لالام الحنجره وبالنسبه للسعال الجاف. بسم الله. هذه الوصفه عندي مجربه بالنسبه اللي كتعاني من الام الحنجره او ديك السعله اللي كتخرج غير من الحنجره الفوق، هذه كتحيد السعال وكتهني لنا المشاكل ديال البرد. دابا غادي نكتفيو غير بهذا القدر. من بعد ما عصرنا البصله زولنا هذا الخليط اللي كيكون فيها غادي نحطوه هنا. دابا غنوريكم الطريقه ديال التحضير. بسم الله. انا غندير لكم بالنسبه للكاس، يعني واحد الشخص غنديروا راس معلقه ديال السكنجبر. السكنجبر نصيحه منكم، نصيحه مني، ما تكثروش منه، حيت السكنجبر عنده منافع وعنده اضرار. اللي عنده المعده من احسن يتفاداه وما يكثرش منه. غنديرو غير راس معلقه صغيره، ما نديروش نص معلقه، غير راس معلقه صغيره ديال السكنجبر في هذا الكاس. وغنديرو عصير ديال الحامض، راس نص معلقه. انا الحامض عصرته هنا، نص معلقه صغيره ديال عصير الحامض. وغنديرو غنديرو هذا البصله. من الاحسن ما تكثروش منها، نديرو غير معلقه صغيره حيت هي حاره شويه. معلقه صغيره ديال العصير ديال البصله. ودابا غادي نديرو هذا العصير ديال البرتقال. وإلا جاكم بارد شويه دفيوه شويه في الكاسرونه، عاد ديروا عليه هذا السكنجبير وهذا البصله، غير دفيوه ما تحميوهاش باش يبقى الفوائد ديالو. ودابا ان شاء الله غادي نديرو العسل الحر. ما كاش عندكم العسل الحر كتكتفيو تاكلوه طبيعي وشربوه طبيعي هكا، اولا كديروا سكر سنيده، اولا شربوه طبيعي، اولا سكر بلا عسل. هذا العسل غير حتى هو عنده الفوائد ديالو بالنسبه للجرح اللي كيكون في الحنجره والالتهاب والميكروب. هذا العسل راه صحي. دابا كنحركو بحال ما هكا، كنحركو العسل. من الاحسن ما ديروش الماء سخون، راه اذا درتو الماء سخون كيمشي الفوائد ديالها كلها. وهذا العصير ما ديروش وتخبيوها في الثلاجه. بالنسبه لهاد الماء البصله كتحكو غير اللي غتستهلكوا، غير اللي غادي تحتاجوا. ما ديروش واحد الكميه كبيره وتحتفظوا بها في الثلاجه، حيت الحاجه اللي تحتفظوا بها في الثلاجه كنمشي كاع الفوائد ديالها، لا بالنسبه لليمون ولا بالنسبه للبصله ولا بالنسبه للعسل. من الاحسن نديروا هذا العصير ونستهلكوه في ذاك الوقت. اما لا خليناه في الثلاجه راه كيمشي كاع الفوائد ديالو، يعني ما كنستافدوش من المنافع ديالو. دابا غنوريكم الطريقه شنو غادي ديروا. هاد كاس ديال الليمون ممكن تعوضوه غير بالماء، ولكن من الاحسن انا فضلت الليمون حيت هو الليمون فيه منافع كبيره وبالنسبه لفيتامين سي ومواد صحيه فيه. من الاحسن ديروا الليمون باش حتى هو كيساعدنا على ديك الالام اللي كتكون في الحنجره وعلى ديك الكحبه الجافه. هذا نوريكم الطريقه شنو غادي ديروا. كتشدوا هاد الكاس ديال الليمون حتى تفطروا في الصباح. من الاحسن دفيوه، غير شويه على حساب الحال. دابا بارد. كاس ديال الليمون ملي تفطروا شربوه، دير له راس معلقه ديال السكنجبر، معلقه صغيره ديال البصله، نص معلقه ديال العسل الحر، معلقه صغيره ديال عصير ديال الحامض. هذا عنده 2 مرات في النهار كتشربوا من بعد الفطور ومن بعد العشاء. ومن الاحسن دفيوه، ونصيحه مني ما تخليوهش في الثلاجه، من الاحسن ديروه واستهلكوه في ذاك الوقت. هذا العصير نتمنى من الله يعجبكم وتشاركوا مع الاحباب وتخلوا التعاليق ديالكم زوينه، والى وصفه اخرى ان شاء الله.